قبل ما ترقدي فضفضي قلبك وتكلمي مع الله، قولي له بالشي اللي راهو كسر قلبك وشكون اللي كسر قلبك، خبرية بالذنوب اللي وعدتيه ما تزيديش ديريها وعاودتيها، قولي له خبرية باللي قلبك راه مكسور ومحتاج للجبيرة لأنه ليس هناك جابر غير الله. خبرية باللي راكي دايما تتألمي وباللي عندك أمنيات حبتها تتحقق، تأكدي أنه سيهديك الله كل ما تمنيتي في الوقت المناسب. صباحكم فرحة، صباحكم سعادة، صباحكم هنا والغنى يا الغاليات ديالي. واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. وقت اللي تدخلكم الفيديو تاع اليوم نرحبوا بكامل اللي انضموا لينا، اهلا وسهلا، نورتونا بطلتكم، الدار داركم والعتبه لينا. اول شيء دايما كيما العادة نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى السلام. الفيديو تاع اليوم راهي رايحة تكون بزاف متنوعة، وراني رايحة نجاوب على الاكثر على الاسئلة الاكثر شيوعا اللي راكم تخلوهم لي يعني في التعليقات. Alors اليوم décidé انه راني رايحة نجاوب على كامل الاسئلة، donc اللي عندها سؤال ولا كانت سالتني من قبل تستنى فقط الفيديو هذه، نقول لكم بداو لي الفيديو ب j'aime وربي يزين لكم الايام ان شاء الله. كما كنتوا شفتوا حبوباتي، اول شيء نبدا به في الشغل نتاعي، surtout اذا ما كانش عندي مثلا ذاك النهار حوايج ولا ما كانش عندي الشغل زيادة. toujours البنات نبدا ب la machine ب lave-vaisselle، راني رايحة نفوت فيها هي الاولى، نفرخها باش الماعن تاع القهوة والماعن اللي كانوا تاع السهرة ولا نعمرهم فيها، و la journée كامل وانا نعمر فيها. الحاجة اللي مليحة البنات اللي يقولوا لي ام جواد est-ce que زعما صح مساعداتك وزعما صح تنقص، نقول لكم والله يا البنات كي الحسنة، لانه ما تخليش ال potager نتاعك مروي، ما تخليش الكوزينة مرويه، تفرغي وتمسح. نمسح البنات غير papier ونحط فيها، يعني اذا كانوا مثلا حاجة نتاع la sauce ولا حاجة اللي مزيته برك باش ما نيدمش la vaisselle داخل، نمسح غير papier، نحي هذوك الفضلات نتاع اللي يقعدوا في l'assiette ونحط في la vaisselle la journée complète. في الليل قبل ما نكون رايحة نرقد البنات نعم نشعلها ونروح نرقد. صباح نلقى معناتي يعني حتى انهم راهم ناشفين. كيما راكم تشوفوا جيت لهنا البنات les tiroirs باش نقول لكم الغلطة اللي مانيش عارفه est-ce que غلطه ولا كيما قال لي الزوج انه هذا هو الحل المناسب، وقولوا لي نتوما واش راكو دايرين. انا les tiroirs ديالي البنات لهنا وين ال four راكو شفتوا باللي كاين قدامي ال four ديالي وقدامهم راهم هاد les tiroirs. les tiroirs هذوما الداخل في السور راني فاتحة داير carreau هكا الزوج اللي باش ال four ما تبقاش السخانه لداخل الدور باش يلقى منين ي dégager. Alors فاتح في ال côté نتاع les tiroirs، لانه كيما على بالكم باللي الزوج نتاعي هو اللي بنى الكوزينة، donc فاتح هكا carreau côté تاع les tiroirs. يتسمى نهار اللي نطيب بزاف في ال four ولا نهار كامل وال four شاعل، ولا مثلا طيبت فيه الصباح وطيبت فيه العشية، هذيك السخانه وهذيك la vapeur البنات كامل راهي ترجع لهنا les tiroirs، ونصيبهم من الداخل منديين، المغارف نصيبهم منديين. يتسمى اذا غفلت عليه تقريبا واحد 15 يوم حتى ل 20 يوم نلقى الداخل كي نحي هذيك السليله نتاع المغارف ولا نلقاهم les tiroirs نلقاهم مسبكين شوية، يعني bon ماشي هذاك السبك تاع زعما تاع ليدام، ولكن هذيك la vapeur راهي رايحة تتربى. donc على هذيك اللي لازمني نذاك نحي الدوزن اللي كانوا فيهم ونجوز لهم. مانيش عارفه est-ce que هذا هو حل اللي كان داروا الزوج بالنسبة لل four، ولا راهو عندي غير المشكل هذا اللي راه عندهم هذا التحدي وقولوا لي. Sinon جزت لهنا بعد ما كنت نقيت كامل ورتبت هذوك les tiroirs، surtout تاع المغارف كان مروي مع تاع الطراشن وتاع les tabliers، يعني كان في حاله. donc جوزت لهم مسحه، عاودت رتبتهم ونظمتهم كما يقولوا يا مزيان نقالوا كان يبقى. شوفوا من الناحية هذه يعني يكونوا مرتبين ولا يكونوا منظمين، ولكن عندهم تحدي كيما ديالي، يعني للاسف حتى هما مرتبين ضروري انهم رانا رايحين نحوهم مرة على مرة باش نجوزو هذاك ال chiffon. Sinon لهنا هذا ال porte-épices اللي قالوا لي ام جواد est-ce que تصدالك، ولا ام جواد احكي لنا على تجربتك فيه واذا صح مليح. البنات راكو على بالكم بلي تقريبا راه عندي اكثر من عامين ولا عامين من اللي خدمت la cuisine نتاعي، ودرك نشاركوا معكم ما عندي فيه ولا تحدي. وصدقا اللي حابة ديرو ولا اللي عندها coin وراهي حابة ديرو، ولا اللي راهي تخدم في الكوزينة نتاعها وحابة ديرو، درك نعطي لكم la marque نتاعهم، parce que كانوا كاينين اخوات اللي من قبل قالوا لي ام جواد باللي تصدد لنا ولقيناه كامل الصديد. وانا صراحة راكو تشوفوا قعد جديد ال inox نتاعو، pourtant منين ذاك وين نحي، لانه دايرة فيه القرعة نتاع الزيت، دايرة فيه نتاع la vinaigrette وكامل يتسمى يتيدمو. alors منين ذاك وين البنات نحي هكا نجبدو، سهل باش تنحيه. من بعد كي نركبو نوريه لكم. نحكو ب lavette كيما راكو تشوفوا عادي، بعدها نجوز له بشيفون، ما نرميش فوقه الماء صراحة، نجوز له بشيفون شامخ، ولكن ضروري انه راني رايحة نعاود نشفو بالطبع بشيفون ناشف، يعني ما نعاودش نردو هكاك وهو مندي ونحط فوقه الدوزان تاعي. يمكن هذا الشيء اللي خلى بعض الاخوات انهم راهم رايحين يتصدوا لهم، sinon ولا نقطة صغيرة تاع صديد راهي فيه. راكو تشوفوا البنات تقوشي جديد وتقوشي هذا وين عاود بلاصيتون، pourtant راهو مده ونحيه ونحكو ونعاود نردو، يعني شيء عادي. Donc la marque نتاعو البنات هي دياموند. اذا لقيتو هو واش قال للزوج، قال له اللي لقيتهم ب la grille هكا فيهم هاد la vignette مطبوعة فيه اللي مكتوبة دياموند بال bleu، قالوا هي la marque، يعني ما شاء الله. وشراها لنا، كنت شوفوا البنات كان 580 وقيله اللي كنا خلصناه هاد ال support، وبالباب نتاعو استقام لي مليون، يعني كي ركبه لي وبالباب نتاعو هكا complet استقام لنا مليون. هذه هي كيفاش نحيه وكيفاش هذيك برك القفله ال noire اللي نطلعها ولا نهبطها راهو رايح يتنحى وراهو رايح يتبلاصه عادي جدا. وشوفوا يعني جاي coulissante، راهو رايح يعاود يتغلق وحده. ما لقيت فيه ولا تحدي صراحة. هذا البنات راني حاطه فيه les épices زيادة، مثلا كيما القرعة نتاع سعيدة ولا نتاع la vinaigrette ولا قرعه تاع مزهر ولا هذوما دايرتهم لتحت. sinon les épices اللي كي نعمر les boîtes اللي حطيتهم فوق ال potager نتاع يوميا، هذوما نعمر فيهم مثلا اذا قعدوا لي les épices ولا كيما الكمون، كيما زريعه الكتان، البسباس، de toute façon هذوما كامل راني معمرتهم هنا ودايرتهم في هذا ال rangement اللي راني لاقيته بالحسنة صراحة. ماشي خسارة فيه وماشي خسارة ندامه الدراهم اللي حطيتهم فيه، وماشي خلاص ندامه. تسمى اللي حابين ديروه نقول لكم ديروه، راهو رايح كيما يقولوا يفاجي على قلبكم. بعد ما كملت خملت لداخل كامل، اليوم جاني البنات غير على les tiroirs. وانا دائما نقول لكم باللي من الناس اللي نهار اللي نجبد حاجة ما نحبش نجبد ولا نرون كامل الكوزينة، نجبد بالعقل نربح صحتي وما رانيش رايحة نهلك نفسي، و même temps راني كل مرة نخمل حاجة. sinon اذا حطيت كلش وجبت les éléments راهي رايحة ما تفرش عليا الكوزينة، ومن بعد في الاخر اذا لحقت عليا الوحدة ولا لحق عليا الظهر ونكون مازال ما كملتش، ديروا في بالكم باللي نولي نلاشي برك. يتسمى على هكاك اللي نحب انه كل مرة نجبد حاجة، كل مرة نجبد côté الكوزينة نتاعي تقعد نقيقيه، و même temps انا راني رابحه صحتي. بعد ما كملت كما كنتو شفتوا البنات مسحت على البيبان كامل. Sinon اللي سقساوني قالوا لي ام جواد la matière، قلت لكم البنات وكنت شاركتها وين خدمتها غير لهنا في بيرتوتا في الشبلي. La matière نتاعهم bois hêtre، وال bois hêtre كيما حبيتو يصبغوا لكم، سواء حبيتو في ال marron يخليوه لكم في ال marron، حبيتو في ال blanc يصبغوا لكم في ال blanc، حبيتو في ال gris. شفتو دركا راهم يديروا في هذيك vert para، يعني كل واحد كيفاش راه يحب يدير la couleur يصبغها لكم كيما راكو حابين انتوما. بعد ما رتبت البطاطا عاودت بدلت هذاك ال papier cuisson اللي دايرته على البطاطا على جلها الرملة وكامل، كانت في حاله هذاك ال côté من تما. حكيت الكوزينة نتاعي بالطبع جبتها كيما راكو تشوفوا. اما بالنسبة la dalle de sol هذه اللي هي ماشي faux parquet، هو يبان généralement كاين بزاف اللي يقولوا لي ام جواد faux parquet، هو dalle de sol parquet لانه ماشي جاي طويل، جاي حبات نتاع la dalle de sol. حنا كي رحنا شرينا قالنا كاين ال faux parquet اللي يجي هذاك طويل، وكاين dalle de sol parquet، هو نصحنا به ولقيته ما شاء الله. واذا لاحظتوا انا كي خدمت الكوزينة نتاعي تاع ال couloir ما نحيتش، يعني خدمت direct فوق la dalle de sol اللي كانت عندي، عاودنا درنا direct فوقها هذا. وعندي عتبة تاع الكوزينة، لانه ان شاء الله اذا كتب ربي راني ناوية كامل نكمل، سواء كان من الصالون ولا من ال couloir ولا من ال salle de bain، راني حابة كامل نكملها في نفس la matière لانه صراحة عجبتني ما شاء الله. عاودت رديت ال tapis نتاعي، وكما يقولوا يا مزيان النقا لو كان يبقى. لهنا كوزينتي راهي تشعل شعيل، كل حاجة تبريي. وكانت عندي وليمة حبيت نشارك معكم مقاطع، لانه انا شوفوا البنات كي تكون عندي وليمة قريبه. لدارنا تلقاوني نرفد كابتي ونتحزم ونروح نوجد روحي في دارنا في غرضي. اصلا الوليمة هذه جاتني مع ال week-end، يتسمى ديت دوزاني. وهاد la robe اللي كنت شاركتها معكم وكانت بزاف عجبتكم، وقلت لكم بلي يعني كانت خيطتها لي جارتي اللي خرجت يعني ما شاء الله، حتى في اللبسه نتاعها تبان simple noir، تحت جاية en forme كيما راكم تشوفوا، دايرت لها غير هذيك la ceinture في ال doré اللي تقريبا كنت خلصتها وقيله 300 وشي هذيك la ceinture. Sinon الخياطة نتاع la robe بزاف شابه وتاع دنيا بطمة. اللي كانوا قالوا لي منين رفدتي الموديل، كنت شفتو انا تفاصيل في الفيسبوك، رفدت الموديل من الفيسبوك. Sinon كي من بعد كي حطيت لكم الموديل كاين بزاف اللي قالوا لي تاع دنيا بطمة، كي دخلت صح لقيت ديالها، لبستها بهذا ال chaussure ال rouge اللي مشاركته déjà معاكم مع هذيك ال pochette في الروج. وعلى بالكم باللي ال noir وال rouge يطبع يعني ما شاء الله، خرجوا بزاف شابين وخرجوا تحفة. هذه الوليمة كانت يعني تاع بنت خال الزوج نتاعي، اللي كل شيء مبروك بزيان السعد ان شاء الله، العقوبة للبنات كاملين اللي مازالوا. درت غير هاد ال broche البنات في شعري بزاف شابه، وكانت هداتها لي صاحبتي اللي تخدم فيهم، جارتي وحبيبتي اللي نقول لك يعطيك الصحة، عندها les modèles بزاف شابين ومالفه نشاركهم معاكم في الانستغرام في الفيسبوك وحتى في الانستغرام. اللي راهم حابين la page نتاعها فقط ابعثوا لي، راني رايحة نحطها لكم. تخدم les modèles روعه كيما التيجان كيما خيط الروح كيما يعني خدمة نتاعها بسم الله ما شاء الله اتقان. لهنا بعد ما كنت وجدت روحي كيما راكم تشوفوا اللمسة الاخيرة اللي تكون من عند Intense، ال parfum ريمس اللي راهي بسم الله ما شاء الله بزاف منكم اللي داروا la commande وعجبتهم، حتى انه نهار اللي كنت درتها وطلعت في الليل باش نشوف ماني، كنت رحت طلعت في الليل عند ماني باش نشوفها وقعدت نصيب مع ماني تقريبا واحد النصف ساعة. طلعت بنت عمي قالت لي باللي طالع في les escaliers، ونقول يا درا مولات الريحة هذه اللي هي طلعت وخلات البارفان تاعها مازالت في الدروج، يعني tellement اللي الريحة نتاعها روعه. اللي راهم حابين يديروا la commande عليها نقول لكم بعد ما تشوفوا الفيديو هذه راه عندكم التوصيل مدة 48 ساعة مجاني، 58 ولاية حتى لباب الدار. اكيد البارفان هذه راه يرافقها هذا le lait de corps اللي روعة، يخلي الجسم نتاعك يبرق والريحة نتاعو يعني بسم الله ما شاء الله، بسعر 390 الف، والتوصيل كما قلت لكم 48 ساعة مجاني حتى لباب الدار. اللي شرا ولا اللي راهم يديروا في les commandes نقول لكم باللي بصحتكم، ومتأكدة انه راهي رايحة تعجبكم، لانه صراحة البارفان تاعها ولا الريحة نتاعها تهبل. حبيت فقط نقول لكم حبوباتي رابط نتاع الاستمارة راهو في التعليق المثبت، الضغط فقط عليه راكو رايحين يخرج لكم les étapes كيفاش راكو رايحين تعمروا الاستمارة باش ديروا la commande ديالكم. لحقت معكم نهاية الفيديو، ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم والفيديو نالت اعجابكم. نقول لكم احبكم في الله غالياتي، تهلاو لي في رواحتكم. من عاش.